السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الاكزرسيس الثاني ديال لو مارشي. فمن قبل كنا خدمنا الاكزرسيس الاول، وقبل منه كنا خدمنا الكور ديال لو مارشي. فيمكن لكم تمشيو تشوفوا الكور في لاشين او لا شوفوا الاكزرسيس الاول بالنسبه للناس اللي ديجا شافوا الكور. فوالا دابا غادي ندوزو للاكزرسيس الثاني اللي عندنا على هذا الشكل. قالك في الدوكيمون الاول لي بانك قالك لو كروزمون دي ديفيسيت دو ليكيديتي سو بورسوي، يعني تعمق التراجع في السيولة. السيولة غادي كتتراجع. قالك لو كروزمون دو ديفيسيت دو ليكيديتي بانكير سي بورسويفي او كور دو بروميير تريمستر 2014. يعني هاد التراجع في السيولة غادي وكيتزاد في البروميير تريمستر، يعني 3 الأشهر الأولى من 2014. C'est ce qu'affirme en tout cas la DEPF, la Direction des études et de la prévision financière. Dans sa note de conjoncture datée de ce mois d'avril, certains économistes pointent des doigts la dégradation des comptes extérieurs. يعني بعض les économistes كيرجعوا هذا التراجع هذا في التراجع ديال العائدات الخارجية، يعني الفلوس اللي كيجيو من الخارج، لا بالانس كوميرسيال، يعني لي زيكسبورتاسيون في لي برودوي، يعني الدخول ديال الدوفيز. Le revenu des IDE, يعني des investissements directs d'étrangers, et du tourisme, يعني الناس اللي كيجيو من برا, transfert des IDE, et le calcul des dépôts par rapport au crédit. Pour faire face à l'insuffisance des trésoreries bancaires, Banque المغرب a injecté de la liquidité. يعني باش يواجه هذا التراجع في السيولة، بنك المغرب حقن السيولة في l'économie marocaine, essentiellement à travers les avances à 7 jours sur appel d'offres autour de 3%. كيفاش دار حتى دخل هاد الفلوس هادو essentiellement à travers les avances، يعني عطاهم لي بنك لي كريدي ديال 7 أيام بواحد الطو ديال 3%، dont le volume moyen a atteint environ 52 milliards de dirhams contre 56.3 milliards au 4e trimestre ديال 2013. يعني في الاخر ديال 2013 كانت 56.3 مليار درهم. في الاول يعني في 3 شهور الاولى ديال 2014 ولات غير 52 مليار درهم، يعني راه كاين واحد التراجع. Pour le même souci, la banque est intervenue à travers les opérations de pension livrées à 3 mois d'un montant de 10 milliards de dirhams et par le biais des prêts garantis à des effets privés représentatifs des crédits destinés aux PME. Les PME ont les petites et moyennes entreprises et TPE ont les très petites entreprises. Les PME هما الشركات المتوسطة أو الشركات الصغيرة والمتوسطة، و TPE هما الشركات الصغيرة، يعني اللي كيكون خدام فيها غير شي واحد بوحدو، بحال النجار بحال ميكانيك، هادو كيتسموا دي TPE les très petites entreprises d'un montant de 8 milliards، بواحد المونطون ديال 8 مليار. Au total, quelques 70 milliards de dirhams auraient été injectés sur le marché monétaire au premier trimestre 2014. يعني قالك في التوتال كاينه واحد 70 مليار ديال الدرهم اللي غادي يحقنها بنك المغرب في المارشي مونيتير في البروميير تريمستر ديال 2014. Dans ces conditions, la moyenne trimestrielle des taux interbancaires moyen pondéré au jour le jour, les TIMPJJ, a légèrement baissé d'un point de base, يعني PB, par rapport au trimestre précédent pour s'établir à 3.5%. هذا هو الدوكيمون الاول. غادي ندوزو نشوفو الدوكيمون الثاني ومن بعد نشوفو لي كيسيون اللي غادي يعطيو. الدوكيمون الثاني ديالنا هو هذا. قالوا لينا ديفالواسيون سوليوشن او سويسيد. لو درهم est-il surévalué، يعني الدرهم المغربي واش surévalué يعني عنده اكثر من قيمته. Faudrait-il que les autorités monétaires le dévaluent pour assurer la compétitivité des entreprises exportatrices marocaines؟ يعني واش خاص الدولة تنقص من قيمة ديال الدرهم باش تخلي المنافسة ديال الشركات المغربية، حقاش فاش كتكون القيمة ديال الدرهم طالعة الشركات ما كيبقاوش يشريو السلع من المغرب، بالتالي الصادرات ديال المغرب كينقصوا حقاش الدرهم طالع، يعني كيجيهم السلعة ديال المغربية شويه غالية. C'est un débat qui a fait surface sur la scène économique ces dernières semaines، يعني هذا واحد الموضوع اللي متداول في هذه الأسابيع الأخيرة.
avec l'aggravation des déficits publics à 7.1 en 2012 et la détérioration continue des comptes extérieurs. يعني les comptes extérieurs غاديين وكينقصوا. Les comptes extérieurs قلتها لكم من قبل شنو هما. Des voix se sont élevées pour exiger la diminution de la valeur de la monnaie nationale. يعني بعض الناس كيقول خاص القيمة ديال العملة المغربية خاصها تنقص واحد شوية. Les défenseurs de cette idée estiment qu'il s'agit de la meilleure manière de résorber le déficit commercial, car si la valeur du dirham baisse, les exportateurs marocains pourraient gagner en compétitivité, ce qui permettrait in fine de relancer la machine économique. هادشي اللي قلت لكم يعني الا نقص الدرهم ديال المغرب غادي يرتفعوا الصادرات ديال المغرب وغادي تدور العجله ديال الاقتصاد. Les termes de dévaluation et de réévaluation ne peuvent être correctement utilisés que dans les régimes de change où les autorités monétaires définissent le prix de la monnaie nationale par rapport à une référence qui peut être l'or, une autre monnaie, plusieurs monnaies, un panier de monnaies. يعني قال لك هاد الريفالياسيون او لا ديفالياسيون ما يمكنش نخدموا بها مزيان الا في الحاله اللي كتكون الثمن ديال لا موني ناسيونال في الحاله عندنا حنا هي الدرهم كيكون فيكس بارابور لواحد الريفيرونس اللي هو مثلا الذهب او لا واحد العمله اخرى او لا بزاف ديال العملات او لا كتسمى اون بانيي دو موني. سي دايور لو كا دو ماروك اللي هو الحاله ديال المغرب qui adopte un régime de change intermédiaire de parité fixe اللي عنده واحد الريجيم يعني عنده واحد السيستم دو شونج انترميديير دو باريتي فيكس. اللي بغى يشوف هذا الريجيم هذا راه كاين في الكور ديال لو مارشي. Dans un régime de change flottant qui est aujourd'hui celui des grandes monnaies الدولار ولا الاورو ولا الين او الليبر ستيرلينغ اللي هو الجنيه سترليني. هذا هو دابا المغرب داير بحالو بحال الدولار بحال الاورو داير نفس الريجيم دو شونج اللي هو الريجيم دو شونج intermédiaire de parité fixe. Les autorités monétaires ne définissent pas de parité يعني les autorités marocaines mais qui المغربيه في لا موني في المارشي المونيتير ما كيحدوش شحال تساوي الدرهم اكزاكت بالنسبه لواحد العمله. Elles ne peuvent donc ni dévaluer ni réévaluer leur monnaie يعني في الحاله ما يقدروا لا يطلعوا لا يهبطوا من القيمه ديال الدرهم. Même si elles peuvent intervenir sur le marché d'échange pour tenter d'en influencer le cours. ولو أنهم يخدموا في المارشي دو شانج انترناسيونال باش ينفلونسيو الكور ديال لا موني ديالنا. On parle de dépréciation et non de dévaluation. Lorsqu'une monnaie perd de sa valeur sur le marché d'échange par rapport à une autre monnaie, et d'appréciation plutôt que la réévaluation de le cas inverse. يعني إلا جاو بغاو ينفلونسيو لو مارشي مونيتير كيفاش غادي يديروا سوا كيطلعوا لوفر او لا كيهبطوا لوفر بالنسبه لا موني ناسيونال باش تنقص القيمه او لا باش تطلع القيمه ديالها. فوالا هذا هو الدوكيمون الثاني ديالنا غادي ندوزو نشوفوا شنو طالبين منا دابا. عطينا قالوا لنا اول حاجه كاركتيريزي لي مارشي يعني عطينا لي كاركتيرستيك ديال لي مارشي لوبجي دي دوكيمون الواحد وجوج يعني الدوكيمون الاول والثاني en reproduisant et en complétant le tableau ci-dessus يعني نديروهم في الطابلو هذا. بالنسبه للدوكيمون الاول والدوكيمون الثاني غادي نشوفوا شنو هو لي تيب دو مارشي سولون لوبجي شنو هما لي زوفرور شنو هما لي دوموندور وشنو هو لو بري. بالنسبة للسؤال الثاني en vous référant au document الأول dégager les causes et les conséquences de la sous-liquidité bancaire. يعني اعتمادا على الدوكيمون الأول dégager les causes et les conséquences des sous-liquidité يعني هذاك هو النقص في السيولة شنو هما التبعيات ديالو شنو هما الأسباب والتبعيات ديالو. ثلاثة قال لك relever du document جوج puis expliquer le régime de change adopté par le Maroc يعني خرج لينا من الدوكيمون جوج وشرح لينا شنو هو الريجيم دو شونج اللي خدامه به المغرب. ربعة قال لك expliquer la relation entre la valeur d'une monnaie et le niveau du déficit commercial شرح لينا العلاقه ما بين القيمه ديال لا موني وما بين الديفيسيت ديال الكوميرسيال يعني النقص في الصادرات. هادشي اللي عطاونا فيما يخص لي كيسيون. غادي ندوزو دابا نشوفو الكوريجي ديال هاد ليكزارسيس هذا. بالنسبه للسؤال الاول غادي نشوفو الطابلو ديالنا. بالنسبه للدوكيمون الاول تيب دو مارشي سولون لوبجي هو المارشي دي كابيتو مارشي مونيتير انتربانكير المارشي دي كابيتو
لي زوفخور عندنا هما لي بنك ا كاباسيتي دو فينانسمون، يعني لي بنك اللي زايدين عندهم الفلوس، او لا البنك سنترال. البنك سنترال هو اللي بحال الا قلنا الدولة، اللي هو البنك المركزي. لي دوموندور عندنا هما لي بنك ا بوزوان دو فينانسمون، يعني لي بنك اللي ناقصينهم الفلوس. بالنسبة للبخي هو الطو دانتيري انتربانكير، يعني ليجير بيس دو طو انتربانكير بور سيتابليغ ا 3.05. الثمن ديال ما بين لوفر ولا دوموند هو لو طو دانتيري. فاش كيسلف البنك سنترال كيسلف شي بنك، فالثمن اللي كنرجع له به هذوك الفلوس هو الطو دانتيري، يعني كنرجع له الفلوس اللي عطاه زائد لي زانتيري. نفس القضيه بالنسبه لي بنك ما بيناتهم. في الدوكيمون 2 اشنو هو تيب دو مارشي سولون لوبجي؟ هو المارشي ديشونج، يعني الديفيسيت كوميرسيال، حقاش عندنا قلنا ما بين العملة ديالنا والعملات الاخرين، يعني خصنا نطلعو ولا نهبطو من القيمة ديال الدرهم. لي زوفخور عندنا هما لي بنك او لا البنك سنترال، يعني البنك المركزي. لي دوموندور هما لي بنك او لا البنك سنترال، يعني حتى البنك سنترال تا هو كيخصو الفلوس. بالنسبة للبخي في هاد الحالة فاش كيكون المارشي دو شونج هو المارشي برينسيبال، فكيكون عندنا هو الطو دو شونج. غادي ندوزو نشوفو الكاستيون الثاني. قالوا لينا لي كوز دو لا سو ليكيديتي بانكير، يعني اشنو هما الاسباب ديال النقص في السيوله في المغرب. هو الديفيسيت دو لا بالانس كوميرسيال، يعني بحال النقص في الصادرات هما اللي كيتسببوا لينا في هاد السو ليكيديتي. عندنا لو روكول دي ديبو بارابور او كريدي، فابل نيفو ديبارن. لي ديبو هما الناس كيمشيو كيحطوا فلوس ديالهم في البنكات، فهنا ما كيبقاوش الناس كيحطوا الفلوس ديالهم في البنكات، يعني مبقاش الادخار نقص. الريكول دي زيدو، يعني نقص لي انفستيسمون ديريكت دو ليترونجي. الريكول دي روسيت دي توريست، فاش كينقص التوريزم عندنا في المغرب فكيتنقص شويه السيوله. recul des transferts des MRE، يعني ما بقاوش كيجيونا الفلوس، ما بقاوش لي ماروكان ريزيدون على ليترونجي كيترانسفيريو الفلوس للمغرب، هما المغاربه اللي في برا وكيرسلوا الفلوس للمغرب. هذا بالنسبه لي كوز. دابا غادي نشوفوا لي كونسيكونس. لي كونسيكونس عندنا هما الباس دي كريدي على ليكونومي اي دونك ديفيكولتي دو فينانسمون دو ليكونومي ناسيونال، يعني ما بقيناش كنقدروا ناخذوا دي كريدي، وبالتالي فالديفيكولتي دو فينانسمون، يعني ما بقيناش كنديرو دي انفستيسمون. موان دانفستيسمون اي دو كونسوماسيون، ها هو هادشي اللي قلت لكم، يعني ناقصه دي انفستيسمون وناقصات لا كونسوماسيون. الريدكسيون دو لا كرواسونس ايكونوميك، فالتطور اللي في الاقتصاد الايكونومي غاديين كيبقى غادي وكيهبط. غادي ندوزو نشوفو لا تخوازيام كيسيون. قالك شنو هو الريجيم اللي خدامه به المغرب؟ فقالك لو ماروك adopte le régime de change fixe, c'est-à-dire que les autorités monétaires, banque centrale, interviennent sur le marché de change pour défendre la parité de la monnaie nationale. يعني المغرب البنك سنترال كيتدخل باش يتحكم في لا باريتي دو شونج، يعني باش يتحكم في القيمه ديال الدرهم. فهو ما كيتحكمش فيها 100%، ولكن غير كيحاول، يعني غير كيدير واحد المجهود باش يتحكم في الدرهم، حقاش الدرهم فيكس بارابور للاورو والدولار والين والليفر ستيرلين. السؤال الرابع عندنا قالوا لنا شنو هي العلاقه ما بين لا ديبريسياسيون د لا موني وما بين الديفيسيت كوميرسيال. اول حاجه عندنا لي زيكسبورطاسيون سيرون موان شير دونك كومبيتيتيف، كونسيكونس اوغمونطاسيون دي زيكسبورطاسيون، يعني لي زيكسبورطاسيون سيرون موان شير، يعني بالنسبه فاش كيكون الدرهم ناقص شويه فلي زيكسبورطاتور عوض ما كان مثلا غادي ياخذ 100 بياس، فاش كيكون الدرهم ناقص كياخذ مثلا 150، فهنا كيولي يختار انه يشري من المغرب، بالتالي الصادرات ديالنا كيتزادوا. كونسيكونس اوغمونطاسيون دي زيكسبورطاسيون. عندنا les importations seront plus chères donc moins compétitives، conséquence diminution des importations. فهذا العكس ديال الاول، فاش كيتنقص القيمه ديال الدرهم فكنوليو السلع اللي كيجيونا من برا كيجيونا غاليين، وبالتالي diminution des importations ما غاديش يبقاو الصادرات بزاف. قالك وبالتالي كاينه واحد الريدكسيون دي ديفيسيت دو لا بالانس كوميرسيال، يعني كاين واحد التراجع ديال لا ديفيسيت دو لا بالانس كوميرسيال.
فوالا هكا كيتسالى ليكزارسيس الثاني ديالنا من الكور ديال لو مارشي. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا ابوني جيم وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وإلا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في كومونتير. السلام عليكم.